قلوله انتهت وياك، قلوله ما اريد بعد ما القاك، قلوله انتهت وياك، قلوله وما اريد بعد ما القاك، قلوله لا يودي بعد ويجيب لا يسوي علي يا طيب ما نطرح ما نويا، قلوله هذه الأعمال حصريا من قناة الموزع الشبكي ميثم عبد الياسري. عدد مرات هو ينشف الدمعات، سامحت عدد مرات هو ينشف الدمعات، ما نطرح ما نويا، قلوله قلوله سامحت عدد مرات هو ينشف الدمعات، سامحت عدد مرات هو ينشف الدمعات، ما نطرح ما نويا، قلوله مغرور علي يجلب، وإذا وقلب متعذب مغرور علي يجلب، ما نطرح ما نويا، قلوله جميع الحقوق محفوظة لدى الموزع الشبكي ميثم عبد الياسري. انتهت وياك، قلوله وما اريد بعد ما القاك، قلوله على يودي بعد ويجيب لا يسوي علي يا طيب ما نطرح ما نويا، قلوله